السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متابعينا ومشاهدينا من كل مكان. معكم علي السيد من قناة اس اي راديو. بإذن الله تعالى النهاردة هنكمل مع بعض شروحات تصميم لوجو باستخدام برنامج الباوربوينت. إن شاء الله الفيديو بتاع النهاردة أو اللوجو بتاع النهاردة يكون احترافي بمعنى الكلمة، على مستوى أعلى بكتير من المستويات اللي احنا قدمناها قبل كده في الفيديوهات السابقة. أتمنى إن الفيديو بجد يحوز على إعجابكم، ونروح مع بعض بسرعة ونشوف الفيديو. ده شكل اللوجو بتاعنا اللي احنا المفروض هنشتغل عليه النهارده. الجمال بتاعه كله من الالوان بتاعته، من اختيار الالوان ومن الشكل برضو يعني، ولكن الالوان ليها عامل كبير في الاختيار. طبعا مش شرط وانت هتبدا تصممه عندك في البيت او على الجهاز بتاعك اللي انت تلتزم بنفس الالوان بتاعتك. ممكن تستعين بدايره الالوان علشان تطلع الوان افضل من دي بكتير. تمام، نروح مع بعض ونشوف هنشتغله ازاي. اول حاجه كده هنروح على insert او ادراج، منها على الاشكال، واختار الشكل المربع. الابعاد بتاعت المربع هتكون 1 انش في 1 انش. تمام، 1 في 1 يعني. هنحتاج 12 مربع بالظبط، 9 هيكونوا جنب بعض و3 بره التسعة دول. بعد كده هنروح هنا واقفين عليه، وهروح على روتيت او تدوير، وهقول له مور روتيشن اوبشنز، وهخلي الروتيت بتاعته 45. تمام، بعد كده هنضغط عليه واقف عليه واضغط كنترول دي علشان اعمل اكتر من نسخة، وعايز منه زي ما احنا قلنا 9 نسخ. كده انا عملت ال9 مربعات اللي انا محتاجهم. هعمل فاضل كمان 3 مربعات. مربع هيكون هنا في النص من فوق. هحاول بقدر الامكان ان كل المربعات بتاعتي تكون جنب بعضها، مفيش اي فراغات ولا واحد فوق التاني ولا اي حاجة، لازم يكونوا كلهم جنب بعض. والاخير هنا هخلي الرأس بتاعته اللي هو الزاوية دي او عند الرأس دي ملامسة للرأس المربع التاني. تمام، بعد كده هاخد المربع اللي انا سايبه بره ده، واروح على انسيرت مرة تانية او ادراج على الاشكال، وهختار شكل الدايرة اللي هو بتيجي معايا ده، اللي هو شكل اللي قدامي ده. تمام، الشكل ده مفروض هخلي ابعاده 2 في 2، وابدأ محتاج منه بس ربع الدايرة او ربعه، مش محتاج التلات ارباع. يعني هو هنا تلات ارباع، انا محتاج ربع بس. تمام، فابدأ اظبطه كده، ومحتاج الربع ده علشان لو جيت حطيته هنا، يعني المربع اللي انا سايبه بره بس ده علشان اتاكد ان الجزء اللي انا قاطعه ده مظبوط. تمام، هو كده فعلا مظبوط. تمام، هبدا انا اشيل المربع ده مش محتاجه، وارجع مره تانية اعمل الشكل اللي انا عامله ده حوالي 12 مره، او بالظبط هيكون محتاج بس 11. هبدا اخد من هنا في الشكل اللي انا عامله، هاخد منه 11 نسخه او 12 نسخه، ولكن المطلوب بالظبط 11. تمام، هبدا اركبهم على الاشكال اللي انا عاملها. تمام، ونلاحظ بس تغيير الزوايا، لان الزوايا دي هتبقى بالنسبه لي مهمه.
المربع ده هو الوحيد اللي انا اصلا مش محتاجه، فمش هركب عليه اي اجزاء زيادة. تمام كده، هو كده كده هيتشال في الاخر يعني. او اهم حاجة ان مفيش مربع يكون داخل مع مربع تاني، فعشان كده قلنا لازم نهتم بحدود المربعات كويس. تمام، لان حدود المربعات هي اللي هتطلع لي الشكل في الاخر شكله مظبوط. كده انا خلصت تقريبا تركيب الاشكال على المربعات بتاعتي. هنبدأ بعد كده نخش على الالوان. تمام، المربع ده انا مش هحتاجه، فانا هشيل المربع وهاجي هنا على الشكل ده نفسه وابدا اعمل التعبئه بتاعتي، واروح على التعبئه متدرجه او تدريج، وهنبدا كده على اول الالوان. هختار اللون بتاعي. تمام، طبعا في الاول هعمل كده تحديد للكل، او ممكن في الاخر عشان تخليها كده عشان تكون واضحه. انا بس عايز الحواف بتاعتها ما تكونش موجوده، يعني الخطوط الطرات دي ما تكونش موجوده، فانا هخليها حاليا يعني لو بصيت هنا مفيش هنا حدود لي او اطار للاشكال، بس انا هفضل مخليها لغايه لما اخلص الالوان بتاعتي وابدا اشيلها. تمام، عشان بس اشوف المربعات بشكل افضل. بعد كده هنقف على الشكل ده. تمام، هخلي المربع نفسه باللون الاصفر، يعني لسه عامله فوق، واللي جوه خليها تدريج. المربع اللي تحته هبدأ ممكن اشيله. تمام، وهنا كل الحكاية اللي انا بلعب بس في الزاوية نفسها، بخلي زاوية 90 زاوية 80، والارقام تقريبا او المكان عند 30 او 25، والتاني بيبقى على 80. تمام، يعني الزوايا بتاعتي اللي انا هظبط عليها الارقام يا اما 30، واحدة الأولى بتكون 30 والتانية بتكون عند 80. الزوايا بتاعتي بتكون يا إما بشتغل على 90 أو 180. بس خليك فاكر إن أنا عامل التدوير بتاع المربع نفسه على موجب 45. تمام،
المربع ده انا هبدأ اشيله، مش محتاجه. تمام. هاجي هنا وابدأ اخفف الدرجة شوية او اخليه فاتح يعني. بعد كده ابدأ اغير في اللون ده. تمام. حاول كده اظبطه شوية بحيث انه يكون اللون مناسب معايا شوية. هاجي هنا تاني وخلي دي على زاوية 30. تمام. بحاول يعني مش هنلتزم بالزوايا قوي، لان انا بحاول اوصل لمستوى اعلى شوية في اللون. تمام كده. ولكن انا بحاول نقرب لحضراتكم ان الزوايا بتكون عند 30 او 80، والتانية على ده المكان، والزاوية على 180 او 90. ولكن انت وانت بتشتغل حاول توصل لأعلى درجة من الدقة يعني. تمام. هنا المربع اللي بره مش محتاجه. تمام. محتاج بس الشكل اللي جوه ده.
هنا نفس الحكاية، مش محتاج المربع، محتاج الشكل. هحدد الكل، وبعدين اروح على الفورمات واخلي الشيبس اوتلاين مفيش. تمام. بعد كده هبدأ مرة تانية اعدل او اقرب المربعات دي من بعضها، بحيث ما يكونش في اي فروق ما بينهم او مسافات. تمام. بعد كده هروح محدد الكل وعلى جروب او تجميع، واعمل تجميع. ممكن طبعا كنترول A وخلاص، واعمل لها تجميع مرة تانية. بعد كده اروح على insert او ادراج word art، واكتب هنا عنوان اللوجو بتاعي. هقف عليها كده واعمل كنترول دي عشان اخد نسخة تانية منها. هبدأ هنا اعدل فيها. هعمل تجميع لكل مرة تانية، بعدين محاذاة للمنتصف. وبكده انا اكون رسمت او صممت اللوجو بتاعي بشكل جميل جدا جذاب، وممكن تصمموه انتوا كمان بالوان اكثر جمال من دي بكتير جدا. واقول لكم لو عجبك الفيديو بجد اعمل اشتراك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، ومتنساش تعمل مشاركة للفيديو عشان اكبر عدد من الناس تشوفه. واقول لكم سلام ختام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.